هي معركة عسكرية وقعت في العلمين على بعد 90 كيلومترا غرب مدينة الإسكندرية في مصر، وذلك خلال الحرب العالمية الثانية. شهدت المعركة انتصارا حاسما لقوات الحلفاء، ومثلت نقطة تحول لحملة الصحراء الغربية. استمرت المعركة من 23 من أكتوبر إلى 4 من نوفمبر من عام 1942، وكانت في مصر، والموقع آنذاك كان في المملكة المصرية، ونتيجتها كانت انتصار قوات الحلفاء وهزيمة قوات المحور. كانت الدول المتحاربة تتمثل بالتالي: قوات الحلفاء، والتي كانت تضم المملكة المتحدة والهند وفرنسا ونيوزيلندا وأستراليا وإمارة شرق الأردن. وقوات المحور، والتي تتمثل بألمانيا وإيطاليا. أما القادة العسكريون في هذه المعركة فكانوا هاروك ألكسندر وبرنارد مونتيغامري من قادة الحلفاء وهم بريطانيون، وإيرفن رومل وألبرت كاسلرينج من قادة المحور وهم من ألمانيا النازية. كانت قوات المحور تمتلك 104,000 جندي، و547 دبابة، و192 سيارة مصفحة، و480 طائرة، و552 مدفع، و496 مدفعا مضادا للدروع. أما قوات الحلفاء فكانت تمتلك 195 ألف جندي، و1029 دبابة، و435 سيارة مصفحة، و530 طائرة، من 892 إلى 908 مدفع، و1451 مدفعا مضادا للدروع. بعد أن فشل القائد الألماني إيرفن رومل في اختراق خطوط الألمان البريطانية في معركة علم حلفا، لم يكن أمامه ما يفعله سوى انتظار الهجوم البريطاني التالي، على أمل أن يقوم بصده على الأقل. وفي يوم 23 من سبتمبر من عام 1942 سافر رومل إلى ألمانيا لتلقي العلاج، تاركا وراءه جورج ستوم قائدا لقوات المحور في شمالي أفريقيا. في 24 من سبتمبر أثناء طريق العودة التقى رومل بالزعيم الإيطالي بنيتو موسوليني، وشرح له مشاكل الإمدادات في الجبهة، وأنه إن لم تصل الإمدادات إلى المستوى المطلوب فسيضطرون للتخلي عن شمال أفريقيا. إلا أن موسوليني بدأ عليه وفقا لرومل عدم تقديره لخطورة الوضع. بالنسبة للبريطانيين فقد استمروا في تعزيز موقفهم، واستمروا في تلقي الإمدادات من بريطانيا والولايات المتحدة، ولم يكن على هارد ألكسندر قائد القوات البريطانية في الشرق الأوسط وبرنارد مونتيغامري قائد الجيش الثامن البريطاني سوى اختيار الوقت الذي يناسبهم للهجوم. إجمالا كان البريطانيون متفوقين في كل المجالات على قوات المحور، وهو لا يشبه الوضع في معركة عين الغزالة، حيث كانت قدرات الطرفين متكافئة. إضافة على ذلك كان طريق الإمدادات قصير بالنسبة للبريطانيين، حيث يبعد ميناء الإسكندرية حوالي 110 كيلومترات عن الجبهة، ويبعد ميناء السويس حوالي 345 كيلومترا عن الجبهة. أما بالنسبة للمحور فإن أقرب ميناء وهو طبرق يبعد أكثر من 590 كيلومترا عن الجبهة، كما يبعد ميناء بنغازي أكثر من 1050 كيلومترا، ويبعد ميناء طرابلس أكثر من 2100 كيلومتر. أضف إلى ذلك أن طريق الإمدادات بالنسبة لقوات المحور يتعرض لغارات من جزيرة مالطا ومن الفدائيين في الصحراء.
في الساعة 9:25 من ليل يوم 23 من أكتوبر من عام 1942 بدأ البريطانيون الهجوم بقصف مدفعي. في يوم 24 من أكتوبر يتوفى القائد الألماني جورج ستون ويتولى القائد الألماني رايتر فون توم قائد الفيلق الأفريقي مهمة قيادة قوات المحور لحين وصول رومل. مساء يوم 26 من أكتوبر يصل رومل إلى الجبهة بعد رحلة طويلة، ويحاول قدر الإمكان الحفاظ على الجبهة متماسكة. في ليلة 30 و31 من أكتوبر تشن الفرقة الأسترالية التاسعة هجوما ينجح في عزل فرقة المشاة 164 الألمانية، ويدفع رومل بقواته بغرض تحرير تلك الفرقة، وينجح في ذلك في نفس يوم 31 من أكتوبر، ولكن بخسائر كبيرة. في المقابل كان مونتغومري يتعرض لضغوط من رئيس الوزراء البريطاني وينستون تشرشل لعجزه عن تحقيق نصر سريع، ومع ذلك أعطى مونتغومري الجنود راحة استمرت 24 ساعة انتهت في ليلة 1 إلى 2 من نوفمبر. في تلك الليلة شن مونتغومري هجوما عبر تل العقاقير جنوب سيدي عبد الرحمن، ولم تستطع قوات المحور صد الهجوم. أدرك رومل أن المعركة حسمت نهائيا لصالح البريطانيين، وفي صباح يوم 2 من نوفمبر وصلته رسالة عبر المذياع من الزعيم الألماني أدولف هتلر تأمره بالصمود حتى النهاية. ويبدو أن رومل لم يكن متأكدا أن هتلر هو صاحب الرسالة، إذ أمر قواته بالانسحاب. في 3 من نوفمبر وصل النص غير مشفر لرسالة هتلر الأصلية المطالبة بالصمود، ورغم تفوق القوات البريطانية فإن رومل قرر إطاعة أوامر هتلر ولو لبعض الوقت. في 4 من نوفمبر لم يعد رومل قادرا على تنفيذ أمر هتلر، فبدأ بالانسحاب إلى فوكا في الغرب، وكان قد خسر ما بين عصر 3 من نوفمبر وعصر 4 من نوفمبر حوالي 200 دبابة. وكان رومل قد التقى يوم 4 من نوفمبر بالقائد الألماني ألبرت كاسلرينغ قائد القوات الألمانية في جبهة البحر المتوسط، وأكد له صواب رأيه بالانسحاب. وفي هذا اليوم أيضا فقد رومل اتصال بفون توما قائد الفيلق الأفريقي، وسرى اعتقاده بأنه قتل، لكنه في الواقع قد وقع في الأسر. في 5 من نوفمبر حاول رومل إقامة خط دفاعي في فوكا كتمهيد لانسحابه نحو ليبيا. في 6 من نوفمبر تهطل أمطار تعيق التقدم البريطاني تستغلها قوات المحور في الانسحاب. في 7 من نوفمبر محاولة قوات المحور التوقف في مرسى مطروح، وفي نفس اليوم تصل رسالة من هتلر تحذر رومل باحتمال قيام الحلفاء الغربيين بإنزال ما بين طبرق وبنغازي. في 8 من نوفمبر وصلت برقية من رومل موجهة إلى هتلر تشير إلى أن مخاوف الإنزال لا أساس لها، لكنه علم أن الحلفاء قاموا بالإنزال في المغرب والجزائر وهي عملية شعلة، ولذلك قرر رومل أن أفضل ما يفعله في الوقت الحالي هو الانسحاب إلى العقينة. المطاردة التي بداها الجيش الثامن بعد معركة العلمين لقوات المحور من العلمين انتهت تقريبا في مدينة مدنين في تونس، بعد أن قطعت القوات المتحاربة حوالي 2300 كيلومتر. كانت حملة تونس هي آخر المعارك الحاسمة في أفريقيا، وهي التي أنهت وجود قوات المحور فيها. لم تكن تعني الهزيمة التي تعرضت لها قوات المحور دليلا على ضعفها أو قدرة الحلفاء، بقدر ما كانت القوات الألمانية على الأرض ضحية للأخطاء القيادات العليا، بداية من الاعتماد على القوات الإيطالية في مسار المعارك. ولم تكن إيطاليا أبدا عونا لألمانيا بقدر ما كانت عبئا عليها نتيجة جهل ضباطها واعتمادهم على أساليب القتال القديمة، وكذلك قدم الأسلحة وسوء تدريب القوات. وكان هتلر يفرض على قيادة أركانه إرسال القوات الألمانية للأراضي التي تخسر فيها إيطاليا مثل البلقان وشمالي أفريقيا، وأدى هذا بالطبع إلى إضعاف القوات الألمانية وتشتيتها على أكثر من جهة. على الرغم
من حاجة الجبهات الرئيسية للألمان إلى الدعم مثل جبهة الاتحاد السوفيتي. أضف إلى ذلك غياب الإمدادات عن القوات في أرض المعركة وبالذات في الطاقة والمحروقات، الأمر الذي أدى لخروج الدبابات الألمانية لأيام كاملة من القتال نتيجة نقص الوقود. وكانت إيطاليا تتكفل بدعم القوات في مسرح شمال أفريقيا، إلا أن التفوق الإنجليزي في الجو وكذلك قصفه بموانئ إيطاليا مما أدى لإغلاق نصف أسطولهم منع وصول الإمدادات للألمان طول خطوط الإمداد أدى أيضا إلى إعاقة المحور على أرض المعركة، إذا كان أقرب ميناء هو طبرق يبعد عن ساحة القتال 500 كيلومتر، وكان صغيرا لا يسع الحمولات الكبيرة العدد المحدود من الدبابات والمدرعات على جانب المحور بات سببا رئيسيا أيضا لخسارة المعركة، حتى أن أغلب قوات رومل المدرعة في المعركة كانت من الدبابات الإنجليزية التي استولى عليها في المعارك السابقة. أما أحد أهم الأسباب التي أدت لخسارة رومل فهو نجاح البريطانيين في فك شفرة الاتصالات الألمانية، وهو خلل خطير في القيادة الألمانية التي ظلت تحارب 6 سنوات بدون تغيير شفرة الإرسال التي اعتقدوا أنها معقدة وغير قابلة للكشف. وأصبح الحلفاء في ميدان المعركة على علم بكل التحركات الألمانية قبل حدوثها، وهو ما ساعد مونتغامري على اكتشاف خطة رومل قبل بدء المعركة. وعلى الرغم من أن مونتغامري لم يكن عبقريا عسكريا، إلا أن كل العوامل السابقة التي أدت لانتصاره كانت كفيلة بجعله بطلا في نظر الإنجليز، إذ استغل الإنجليز انتصاره للدعاية لمونتغامري أو مونتي كما كانوا يلقبونه، وذلك لرفع الروح المعنوية للقوات نتيجة خسائر فادحة على كل الجبهات. وكان انتصار العالمين بداية النهاية لإيطاليا الفاشية، إذ سرعان ما غزا الحلفاء إيطاليا عبر صقلية وهزموهم في معركة مونتي كاسينو ليدخلوا روما، ويقوم الأهالي بالقبض على موسوليني وإعدامه. وبعد الخسارة الألمانية على الجبهة الشرقية مع السوفيت، أصبحت المبادئة في يد الحلفاء الذين قاموا عام 1944 بإنزال النورماندي لنقل المعركة ضد النازيين إلى قلب أوروبا.